السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. شوفوا الموديل اللي لبسته سهيلة بالشهاب من عند النقافة دولوكس. كما نشوفوا هذا البدرون كان من عند النقافة دولوكس اللي سبق وحطيت لكم les modèles ديالها. اللي يحبوا يشوفوا les modèles كامل اللي عندها تلقاوهم في القناة. نروحوا نشوفوا الميك اب اللي كان من عند لمسة شهرزاد. هادو كامل جايين في الصيف. بالنسبة الناس الصيف العرايس اللي راهو معايا من الصيف هادو كامل جايين عندكم في الصيف، يعني حاجة ما شاء الله. تحياتنا كامل الناس الصيف. وهذه هي تسريحه الشعر اللي كانت من عند لمسه الشهرزاد، يعني كل حاجة بالطبع كما رانا نشوفوا. كما نشوفوا تاني الميك اب تاني حاجة top وحاجه يعني simple. وهذا هو البدرون اللي كان من عند النقافة دولوكس اللي سبقت وحطيت لكم les modèles بالنسبة للعرايس. العرايس اللي راهم معايا يدوا فكرة بالنسبة للتصديره اللي راهي في 2024. ودائما كما على بالنا سهيلة بلشت تلبس دائما من عند النقافة دولوكس. كما نشوفوا هذا هو الميك اب. ان شاء الله يكون نال اعجابكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.